السلام عليكم بناتي وليداتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ صحتكم مزيانه؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ كل عام وانتم بالف خير وصحة وسلامه وهنا. المهم اليوم جبت معايا شوية ديال الحامض، هذا الحامض البلدي جبته اليوم، وهذا كنت جبته هذه يومين. هذا خديته 160 ريال الكيلو، وهذا خديته ب 1000 فرنك الكيلو. بغيت نرقدو ان شاء الله. خدينا شوية ديال القطنيه، خديت هنايا اللوبيا والعدس والحمص، وانا معكم ان شاء الله غنرقدو. ندير الطريقة ديالي اللي كانوا كيديروا والديا، غير الملحة والله يجعل البركه، وانا معكم. هنا بعد ما مشيت الطويجين ديالي، جيت نغسل المعينات ديال الشاي ديال الفطور، وانا معكم. هنا البنات انا غسلت مويعناتي، ها هما. هاد البريريد باقي فيه اتاي. ايوا جمعت لافابو ديالي. هنا البنات انا فلحتو هكايا، حليتو درتو على 4، وحطيت هاد القطنيه في القريعات ديالها. وسمحوا لي راه ما عنديش اللي يصور ليا، ما كاين معايا حتى واحد. انا غادي ندير الملحة وغنديرو في قراعي وتشوفوه. وسمحوا لي شحال هذا ما حطيت حتى شي حاجة، تقريبا هادي شي 4 شهور ما حطيت حتى شي حاجة. ولكن نتمنىكم تدخلوا عندي وديروا لي like وتحفزونا تعاونونا، الله يكثر خيركم. هنا البنات كنشد الحامضه بحال هكا، نفلحها على 4، وكناخذ الملحة وكنعمرها هنا الوسط. المهم ها هي عمرتهم، ها هما. درت قريعه صغيرة وقريعه كبيرة، وغادي نزيد عليهم هاد الملحة اللي بقات والعصير ديال الملحة اللي كان باقي في هذا، ونغطيهم ونخليهم ان شاء الله وقت ما جا الخير ينفعوا. البنات هنا بعد ما رقدت الحامض، عندي واحد الطريف ديال اللحم ديال bébé، غادي نديرو مع شوية ديال الخيزو وطيطه حلوة وطيطه عادية، وندير عطريه ديالي هي هذه. كندير هنايا البصيله، نحط فوق من هاد الحيمه والمليحه العطريه ديالنا ها هي، شوية ديال الثومه، والزيت مخلطه كاس الارض ما بين زيت العود وعاديه. ان شاء الله نستفى ليه الخضيره ونرجع معاكم. وهذا هو طويجيني، انا قديتو صوبتو. دابا غادي نغطيه ونشعل عليه البوطه، وانتم معايا ان شاء الله حتى تيوجد. هذا طويجيني ها هو كيطيب وتبارك الله عليكم. المهم البنات هذا هو طويجيني، ها هو طاب وانا معكم. هذا هو الطويجين بعد ما خليته برد، هذا خبيزنا. ايوا تبارك الله عليكم.